مساء الخير عليكم وأهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست التمانيناتي. النهاردة حلقة جديدة في موسم جديد هنرجع نتكلم فيه عن البيزنس. قبل كده كنا بندي نصايح من واقع خبرة سابقة في الشغل بشكل عام، حاجات زي ازاي تبقى جاهز انك تشتغل وتحضر نفسك ازاي، ازاي تتعامل مع زمايلك وتتجنب صراعات الشغل وكلام كتير قلناه واكيد مش هنعيده تاني. الموسم الجديد هنتكلم فيه عن نصايح جديدة تخصك انت وتخص البيزنس نفسه وتخصكم انتوا الاتنين مع بعض. لو متلخبط ما تقلقش، كلنا كنا متلخبطين أول ما بدأنا. هنحاول نساعدك إن اللخبطة دي تكون أقل مننا إن شاء الله. قول يا رب. هبدأ معاك النهاردة عن إزاي تنجح في البيزنس بتاعك أيا كان هو إيه. الكلام اللي هيتقال النهاردة هو كلام عام، بس بينطبق على أي وكل نوع بيزنس في الدنيا. مش هكلمك عن تعريف النجاح لأننا اتكلمنا عنه قبل كده. أنا هكلمك عن إزاي تنجح بقى. أعيرني انتباهك، ركز معايا، وإن شاء الله تكسب. أولًا زي ما قُلنا لازم تعرف إن النجاح نسبي، واللي أنت شايفه نجاح ممكن غيرك يشوفه فشل، وده طبعًا عشان اختلاف الأهداف والطموحات أولًا، ده غير اختلاف تعريف النجاح بينك وبين أي طرف تاني. فمن الآخر ما تسمعش لحد طالما أنت اللي وصلت للهدف اللي أنت حاطّه لنفسك. فاهم حاجة؟ ما لكش دعوة باللي يتكلم واللي يقول، ما يقول. إحنا اللي بنحدد نجاحنا، وإحنا اللي عارفين إيه اللي حصل جوّه المطبخ. تعب وشقى وتفكير وضغط وفلوس عشان أوصل لحاجة أنا اللي كنت عايز أوصل لها. أنا مالي بقى ومال اللي بيقول كان ممكن يكون أحسن، لأ أنت دوّرتها غلط، وأي كلام من الكلام المُحبط اللي بيتقال في النُص. ما تسمعش، ركّز في حالك، حُط هدف واوصل له، برافو عليك. علّي الlevel شوية، حدد هدف أكبر وحققه، برافو عليك، وهكذا. هتلاقي نفسك وصلت يمكن أسرع من أي حد، طالما حطيت هدف قابل للتحقيق وحققته. ودي النقطة التانية بقى اللي هنتكلم فيها. ما تعجزش نفسك بأهداف صعبة في وقت قليل. أنت لو طلعت السلم بالراحة هتوصل من غير فرهدة، بس لو طلعت السلم جري هتوصل بسرعة بس هتنهج وهييجي لك كرامب وتقعد تصوت. بالراحة على نفسك، أنت مش في سباق، أنت في طريق أنت اللي راسمه وماشي فيه لوحدك. لا حد بيجري وراك ولا في مسابقة للي هيخلص الأول، أنت لوحدك. أنت كده الأول. أنت بقى اللي تحدد السباق يخلص إمتى ويخلص إزاي. فاهمني؟ ارحم نفسك عشان نفسك ترحمك، عشان ما يجيش جسمك ولا عقلك ولا تفكيرك يتخلى عنك في وقت من الأوقات وأنت محتاجه. ركز في النقطة دي. تالت نقطة، ودي هنطول فيها شوية. بص على الناجح بس ما تبصش للناجح. صعبة صح؟ حاسسها هبدة كده كلام ما يخويش العقل. طب نقولها تاني سوا كده بالراحة. بص على الناجح، ما تبصش للناجح. ما وصلتش لسه؟ طب تعالى نبسطها أكتر. بلاش تبص على الناجح وتسأل نفسك هو إزاي بقى كده كصورة كبيرة كده كحاجة مجملة. بُص عليه، شوف هو عمل إيه عشان يبقى كده. بدأت توصل والّا لسه؟ طيب، الزتونة. في فرق إني أبُص للناجح عشان حقق هدفه، فهاقول إنه ناجح عشان وصل. أنا بقى مش عايز أبُص له بعد ما نجح، أنا عايز أبُص له أثناء ما هو بينجح. قصة الكفاح، شغله، أسلوبه، طريقة إدارته للbusiness، ده اللي أنا عايز أبُص عليه. بُص على الناجح، ما تبُصّش للناجح. أنا ما اجيش أبُص على رجل أعمال
بقى بسم الله ما شاء الله من كبار رجال الأعمال في مصر، وبقى عنده مصانع وعمال وبتاع والليلة دي كلها، وأنا عايز أبقى زي ده. ليه؟ إزاي؟ هل أنت ناوي تعمل اللي هو عمله؟ قادر تعمل اللي هو عمله؟ لأ. بُص عليه من الأول بقى، هو عمل إيه؟ الخطوات اللي عملها، الطريق اللي مشاه عشان يوصل للمرحلة اللي عاجباك دلوقتي، اللي أنت عايز توصل لها. ما إحنا معلش إحنا مش معانا مصباح علاء الدين هندعك المصباح ونقول له شايف رجل الأعمال ده، أنا عايز أبقى زيه، مش هيحصل. أتمنى تكون وصلت. هاحكي لك حكاية حقيقية عن واحد أعرفه، هو أوروبي على فكرة مش مصري ولا عربي، راجل مثقف وشخص جميل جدًا ومحترم. أنت عارف مين مثله الأعلى في الحياة؟ تخيل، هتلر. واحد أوروبي زيه مثله الأعلى هتلر، وبيقولها على العلن كده. ده واحد عايز ينتحر أو يبقى مكروه في مجتمعه، بس هو عنده وجهة نظر. هو ما بيتكلمش على هتلر عمل إيه، هو بيبص لهتلر عمل اللي عمله إزاي. دايمًا بيحاول يقنع الناس بوجهة نظره لحد ما بطل يتكلم في وجهة النظر دي أصلًا، وبقى ماشي بدماغه من غير ما يعلن أفكاره عشان يريح دماغه يعني. كان بيتكلم معايا مرة وقال لي إيه، قال لي: "هتلر حط هدف قدامه." إيه هو الهدف؟ مش مهم. بالنسبة لي أنا بقى، كواحد بيبُص على هتلر، أنا مش مهتم بالهدف هو إيه، أنا مهتم بإنه حَط هدف أيًا كان هو إيه، وعمل إيه عشان يوصل للهدف ده. يعني هدف هتلر مثلًا كان تكوين رايخ تالت لألمانيا يخضع العالم كُلّه، وتكون ألمانيا هي القوة العُظمى وكُلّه شغّال تحتها، تمام، أهو هدف وحَطّه قدّامه، والراجل اشتغل على الهدف ده فعلًا وكاد أن يحققه، فعلًا قرّب يحقق الهدف ده، بس اتعثّر في بعض الأوقات وفشل في النهاية. مش ده موضوعنا. الموضوع هنا الفكرة الشاملة هي إنك تحط هدف وتسعى بكل جهدك إنك تحققه. يعني بُص على الناجح وخُد الفكرة العامة وطريقة نجاحه وغيّر فيها بقى. يعني شيل هتلر وحُط نَفْسك، شيل السيطرة على العالم وإنك تكون القوة العُظمى في العالم وحُط إنك يا سيدي تكون أكبر موزّع للبلالين في مصر. أي حاجة، شيل أي حاجة ما تنفعكش من الخلطة وحُط اللي يمشي معاك واللي يتماشى مع هدفك، هتلاقي الدنيا لطيفة. فهمت؟ أصل أنا مش هاعرف أفسّر أكتر من كده بصراحة، أكتر من كده مش هاعرف أقلل التفسير يعني. بس هاقول لك مثال تاني أضحّكك بيه برضه وأفهّمك. صديق ليّا عنده business خاص بيه، ده مصري بقى عادي. فقعدة جمعتنا مرّة كده، قال لي: "أنت عارف أنا جايب الbusiness model بتاعي منين؟ أنا ممشّي الدنيا بتاعتي ممشّيها بأنهي طريقة؟" قُلت له: "طريقة مين؟" قال لي: "بابلو إسكوبار." الراجل كان عنده إمبراطورية مخدرات لا مثيل لها، بابلو إسكوبار مش صاحبي، تمام، "بس أنا بابيع كذا." صاحبي ده بيقول لي إن هو بيبيع كذا، ومش هاقول هو بيبيع إيه عشان ما يعرفش إن أنا باتكلّم عنه. قال لي: "أنا بس أخدت طريقة الإدارة اللي كان بابلو إسكوبار بيدوّر بيها الإمبراطورية بتاعته، إزاي بيصنّع، إزاي بيخزّن، إزاي بيشحن، إزاي عامل business متكامل وعملت زيه. أنا بس أخدت اللي هو بيعمله أيّفته على الbusiness بتاعي ونجحت." وصلت؟ أتمنى بعد كل ده تكون وصلت يعني، ولو ما وصلتش اكتب لي في الكومنتات وهابقى أكلمك بقى بيني وبينك كده هاشرح لك أكتر. آخر حاجة هاقولها لك إنك لمّا تتعب وتحط وقت ومجهود وفلوس، أكيد ده معناه إنك عايز تنجح، المفروض يعني. أكيد أنت مش حابب إن كل ده يضيع، وأكيد مش هتعمل كل ده وتصرف كل ده وتبذل كل ده عشان تكتب على LinkedIn إنك CEO وfounder ومش عارف إيه، title وخلاص. الفشخرة والمنظرة ليها ناسها، وبرضه ليها وقتها كنوع من أنواع الbranding بقى، إنك تعمل اسم لنفسك، وده هيبقى موضوع حلقة تانية بإذن الله قريب. اتفقنا؟ تمام. حلقتنا خلصت النهارده، أتمنى تكون عجبتكم، ومستنيكم الحلقة الجاية، مستني كومنتاتكم، مستني آرائكم، وأشوفكم الحلقة الجاية على خير إن شاء الله. سلام.